Bonjour Ahmed Yahya. On va essayer de faire أولدي هاد l'exercice 9 الله يرضي عليك. ها هو كاين دونك ديجا في لاباج بيان سور ديال لو ليفر ديالك. ها هو سي سا داكور. بالي شويه مخربق قلت اودي نشوفو معاك واخا اوكي. بون il demande à me prouver يعني montrer ان هاد لونغل هذا بي ا اش. ها هو بي ا اش تي بي ا اش هذا اللي بالاحمر رسمته بالاحمر est égal à OAC يعني هاد لونغ هذا اللي رسمته هنا بالزرق اوكي. اول حاجه كيقول لنا هذا او هاد البوان او هو لو ميليو ديال بي سي متفقين. دونك الا كان لو ميليو معناه ان هاد او بي تساوي او سي داكور. اي on peut dire aussi وي حاجه اخرى قالوا لنا هنا في لينونسي قالوا لنا بلي ان لو تريونغل ا بي سي سي ان تريونغل ريكتانغل اون ا داكور. دونك هاد لونغل هذا راه الي بحال اللي مرسوم عندك في ليكزيرسيس هذا الي كوم سا سي ان اونغل درو. وبالتالي هنا غنستعملوا ديك الخاصيه اللي كتقول لنا الا كان عندنا ان تريونغل ريكتانغل فليبوتينوس ديالو داكور سي لو diamètre d'un cercle passant par le milieu du l'hypoténuse. L'hypoténuse هو BC. Donc A, le point O, هو le milieu d'un cercle qui passe par O, bien sûr, qui passe par O, par A, par B et par C. Donc نقدروا نرسموه هنايا الا بغينا نرسموه باش ما نخسروش التصويره شويه نخليوها هادشي نقي. فوالا دونك كاين واحد لو سيركل كتعرف هاد الخاصيه ياك. هاد الوتر لو ميليو ديالو هو او كيدوز من لي بوان كلهم A B C و بيان سور لو غيون ديال هاد الشعاع ديال هاد لو سيركل هو او بي هو او سي اذا هو او ا. وبالتالي هاد او بي تساوي او سي هذه حيت قالوا لنا هذا سي لو ميليو. وهنا غنقولوا بلي هاد او ا حتى هو يساوي او بي وقالوا او سي علاش لانه هو الشعاع ديال هاد لو سيركل داكور. هاد الخاصيه تكون حافظه باركور. الوتر هو هذا بي سي ليبوتينيوس بالفرنساويه. لو ميليو ديالو كيكون هو مركز واحد الدائره كدوز من ا ومن بي ومن سي. ومادام هاد الدائره كدوز من ا وبي وسي اذا او ا تساوي او بي تساوي او سي. اذا هاد الكوتي تا هو راه قدو. متفقين؟ الا ما فهمتيهاش مزيان دير بوز وعاود تسمعها بشويه لك. سينو سولني بوز موا كيستيون. انا بعد ما المرات انا كنكتب هذا الشيء فهمتيني عاد كنصوروا لك في الفيديو باش نربحوا شويه الوقت. اذا هنا اللي مهم عندنا هو دونك دابا قدرنا نبين واحد الحاجه هو ان هذا لو تريونغل هذا او ا بي ها هو كتشوفوا او ا بي هذا سي ان تريونغل ايزوسيل لان عنده دو كوتي كي سون ايغو او بي او ا تفاهمين. وبالتالي الا كان هذا لو تريونغل ايزوسيل عنده دو كوتي ديالهم سون ايغو هذه مزيانه غتنفعنا فاش بالنسبه لي زونغل. اش كيمكننا نقولوا على لي زونغل دان تريونغل ايزوسيل نسميو هذا لونغل هذا الا بغيتي الفا داكور. هذا لونغل الفا كيقول لنا الخاصيه ديال لي تريونغل ايزوسيل انه كيكون قدو قد هذا لونغل هذا. نديرو بشي لون اخر انا نحيت بوز. اذا هذا لونغل هذا شتي يعني كنقدروا نسميوه بي هذا لونغل هذا بي ا او سميتو الفا يساوي هذا اللي هنا الفا. علاش؟ لان هذا لو تريونغل هذا الى ايزوسيل يعني خص تكون حافظ هذه الخاصيه مزيان. بيان ولدي انا كنكتب هاد المرات بزاف هنا بالفرنساويه. كنعرفوا بلي المجموع ديال الزوايا ديال التريونغل شنو هو 180 دوغري ياك. اذا بالنسبه لهاد لو تريونغل ايزوسيل اللي عندنا او ا بي ها هو هاد لو تريونغل او ا بي ها او ا بي المجموع ديالو حتى هي غتكون 180 دوغري. قلنا هاد لونغل سميناه دابا الفا بحالو بحال هذا. علاش؟ لان هذا تريونغل ايزوسيل. دونك هنا شنو يبقى لينا؟ غتبقى لينا هنايا 180 دوغري موان 2 الفا او نكتبوها بشويه الفا زائد الفا زائد هاد لونغل هذا نسميوه اكس ما عرفناش شنو هو تساوي 180 دوغري. معناه انه اكس هو 180 دوغري موان 2 الفا. اذا هذا يكون 180 دوغري موان 2 الفا. اشنو نقدروا نقولوا دابا على هذا الا كان هذا هو
شنو نسميو هذا اكس، هذا هو اكس شتي هو هذا لونغل، هذا لونغل هو 180 دوغري موان 2 الفا. نشوفوا هذا اللونغ هذا، تبع معايا على ولدي، هذا نرسمو هنا من هنا حتى لهنا، هذا 180 دوغري، ولكن هاد شويه غير من هنا لهنا شحال غيكون؟ الا كان هذا كله 180 دوغري، ولا عرفنا بلي هذا هو 180 دوغري موان 2 الفا، نمشيو بشويه. بون شنو قلنا ولدي؟ قلنا هاد لونغل هذا سميناه الفا، هذا الفا علاش؟ لان هذا تريونغل ايزوسيل. بقى لينا هاد لونغل هذا، قلنا هاد لونغل نسميوه اكس، كنعرفو بلي اكس بلس الفا تساوي 180 دوغري. اذا امبليك ان اكس هو 180 دوغري موان 2 الفا. دونك هادي فهمتيها. اوكي مزيان. دابا بوز. اوكي بون دابا نمشيو نشوفو هاد لونغل هذا، كنحاول نلقاو جميع لي زونغل باش نبينو هذاك الشيء اللي طالبينه في التمرين. غادي نشوفو هذا شنو اخر. فوالا شنو نقدروا نقولوا على هذا اللونغل هذا؟ غنسميو إيكغيك. نقدروا نقولوا بلي إكس بلس إيكغيك تساوي 180 دوغري. سي هذا من هنا حتى لهنا سي 180 دوغري بحال بي 180 دوغري. دونك إكس حنا كنعرفوه هو هذا، هو 180 موان 2 الفا، معناه أن إيكغيك شنو هو؟ غيبقى هو 2 الفا. بيان دونك وصلنا لهاد لونغل انه هو 2 الفا. عندنا واحد تريونغل هنايا، هذا شوفوا مزيان احمد يحيى، او ا اش، هاد تريونغل تا هو نطبقو فيه نفس لا ريغل. لونغل هنا 90 دوغري، هنا لونغل هو ايكغيك، دونك نكتبو لي لا سوم ديال لي زونغل ديال هاد تريونغل خصها تكون ايكال 180. دونك نديرو 90 دوغري ديال هذا زائد هاد ايكغيك هو اللي عرفنا 2 الفا، زائد هذا اللي هنا شنو نسميوه؟ نسميوه زد باغ اكزومبل، زد تساوي 180. إيكغيك حنا سمينا ديجا 2 الفا، داكوغ. دونك معناه أن زد تساوي شحال؟ زد تساوي 90 موان 2 الفا. احنا ندورو عليها مزيان. طيب بيان دونك انا نزلنا من هذيك زد est égal 90 موان 2 الفا، داكوغ. دونك الالفا هو لونغل اللي هنا، انا نعاود نقول داكشي او بروبر مزيان. اوكي اذا هاد لونغل هو الفا، هاد لونغل هو زد، هاد لونغل تا هو الفا هنايا، هو لو شيما ديال قبيله، حيت هذا تريونغل ايزوسيل، او ا بي سي ان تريونغل ايزوسيل. لو تريونغل ا بي سي سي ان تريونغل ريكتانغل اون ا، دونك هادي كتعطينا 90 دوغري. دونك الا كان هاد لو تريونغل يعني إلي ان تريونغل ريكتانغل، اش يمكننا نقولوا على لي زونغل ديالو؟ هذا كنعرفوا لونغ ديالو هو 90 دوغري، نرسموه مزيان هكذا. هذا كنعرفوا هو الفا، هذا ما كنعرفوش شنو هو هذا لونغل هذا. احمد يحيى غادي نسميوه تي، نقطة استفهام. تا هو غنطبقوا عليه القاعدة ديال لي تريونغل تي، هاد لونغل تي نرسموها هكذا تي بلس الفا يعني هاد لونغل بلس 90 دوغري يعني هاد لونغل تساوي 180 دوغري. حنا كنشوفو لو تريونغل دابا ا بي سي، نطبقوها في ا بي سي مزيان. دونك شنو كندير؟ اش كنستنتجو منها؟ ان هاد لونغل اللي سمينا حنا تي تساوي شحال؟ نديو هذيك لهنا تبقى عندي 90 موان الفا. بيان بقات لنا دابا اخر مرحله باش نحلو هاد التمرين، داكوغ. دونك دابا غنشوفو هاد لو تريونغل، نرجع عزلتو بوحدو، عندنا دونك هنا بزاف ديال لي تريونغل. دابا نشوفو هاد لو تريونغل ا اش سي، ديجا تي عرفناه هو 90 موان الفا، بقى لينا هاد لونغل هذا شتي، ها هو هذا شحال هو؟ هذا شتي، انا نرسم لو تريونغل بوحدو هنا معزول، هذا ا اش سي، هذا يساوي شحال؟ غنسميوه ام، الا بغيتي هاد بوان دانتيروغاسيون نسميوه ام مثلا. دونك تا هو نطبقو عليه القاعده ديال لي تريونغل،
هاد لونغل ام زائد هاد لونغل هذا هو 90 دوغري زائد هاد لونغل اللي كنا سميناه تي هي 180 دوغري، و تي هو 90 موان الفا. دونك غنقولو ام بلس 90 بلس 90 موان الفا ايكال 180. معنى ان لونغل ام هو شحال؟ هو الفا. اذا هاد لونغل هذا هو، نحيدو هاد نقطة الاستفهام، غادي يولي يساوي لنا الفا. شتي هاد لونغل. علاش درنا هادشي كله دابا؟ باش نجيو للمرحلة الأخيرة. دابا لونغل اللي كيطلبوا لينا نكالكوليو هو هذا او ا سي. شتي شوفوا مليح لو سومي ديالو هو شتي هذا. اذا هذا كنشوفوا فيه واحد الطريف، هذا هو هذا زد ها هو زائد هذا الطريف هذا اللي لقيناه دابا اللي هو ام. اذا هذا لونغل او ا سي يساوي هذا زد بلس ام، والزد لقيناه قبيله شحال هو الا بقيتي عاقل ها في الفيديو، الزد لقينا قبيله هذا هو 90 موان 2 الفا. نبدلوه هنا بلا فالور ديالو 90 موان 2 الفا، و ام هذا زد، و ام يلا لقيناه دابا شحال هو ام احمد يحيى. ها هو بينا استعملنا هذا المثلث الصغير هنا، لقينا ام هي الفا. الا واخا كنمشي بالزربه باش الفيديو ما يكونش طويل بزاف باش يوصلك دغيا، ولكن انت تقدر ترجع للور شويه ومن بعد تقدر تسولني شي حاجه شي يقول لي هذه النقطه مرحله ما فهمتهاش. دونك ام هو الفا. اذا اش كتعطيني هذا لونغل هذا او اس سي؟ كيعطيني هو 90 موان الفا. متفقين؟ يساوي 90 موان الفا. انا دابا اخر مرحله باش نلقاو الجواب غنرسمو هذاك لو تريونغل. هو حيت عندي هنا الشكل شويه معقد، غنحاول نعزل لو تريونغل دابا كيما انتريس، لان هما كيسولونا على هذا لونغل بي ا اش تي. ها هذا لونغل هذا بي ا اش. اوكي دونك هذا لونغل هذا بي يعني بيان سور ا باردون كنقول لك انا هنا انه هذا هو الفا، ها اللي كنبغيو حنا هذا يعني ا بي اش، يعني معنى هذا لونغل هذا شتي هذا كومبرون. الوغ غنعزل هذا التريونغل اللي كيهمني هو ا بي اش، غنرسمو بوحدو باش يجيني سهله. ها هو غنرسمو بوحدو، هذا كنعرفو هي الفا، هذا كنعرفو هو 90 دوغري، كيبقى لي هذا شنو هو؟ هذا غنسميه مثلا هو ان هو بيان سور داكشي اللي بغينا حنايا بي اش. بون كيفاش غنديرو باش نلقاو؟ غنقولو ديما لا صوم ديال المجموع ديال الزوايا ديال المثلث هي 180 الفا بلس ان بلس 90 دوغري تساوي 180. معناه ان ان تساوي شحال؟ تساوي 90 دوغري موان الفا تساوي بي اش. ندورو عليها كومسا. احنا بينا هنايا باللي لونغل بي اش هو 90 موان الفا، وبينا قبيله بلي لونغل او اس سي هو 90 موان الفا. فاهمين؟ فوالا. بون سيتي ان اكزيرسيس ان بتي بو ديفيسيل، ولكن بغيت نديرو معاك كاميم اون سي جامي، حيت قالت لك تعطي شي اسئله هي من هاد التمارين هادي مدام منيا، فعاود شوفو ترونكيلمون. الا فهمتي شي حاجه قولها لي داكور. ودائما حاول تعقل على تريونغل ايزوسيل الزوايا اللي كيكونوا في القاعده ديالو بطبيعه الحال. هاد الزوايا كاين هذاك اللي رسمنا قبيله باش نطول الفيديو باش ما يجيوناش مشاكل في فوالا. هنا شتي هذا تريونغل ايزوسيل لان هذا الكوتي قد هذا لو كوتي. اذا هاد لي زونغل هادو كيكونوا اون فاس مع لو سومي او، هادو كيكونوا قد داكشي علاش قدينا نصاوبوا هاد التمارين داكور. كل ما كانوش عطاونا باللي هادي هو لو ميليو ديال بي سي داكور، ما كاينش يمكننا نصايبو داكور. عقل على هاد الخاصيه، ومن بعد صافي كتبقى تستعمل غير المثلثات. دائما المجموع ديال الزوايا ديالهم هي 180 درجه، كتلقى بواحد حتى كتوصل داك لونغل اللي كيسولوك عليه. فوالا ودي الله يرضي عليك، بون كوراج جو تايم. نصورهم لك كمان باش يكون عندك على شكل فوتو اوسي.